الايام دي مش اصيله؟ ليه الست ما بقيناش نحسها زي زمان بتقف في ظهر جوزها على الحلوه والمره وبتفضل تدعمه؟ وكلامي للرجاله المحترمه، الرجاله اللي حافظه بيوتها، الرجاله اللي بتخليش مراتها تتهان، الراجل اللي بيطلع بره يتهان ويتبهدل علشان يعززها ويكرمها، الراجل اللي مش شايلها مسؤوليه وهي طول الوقت شايفه ان هو مقصر، طول الوقت بتقل منه، طول الوقت بتقل من شأنه. ليه الستات ما بقتش اصيله زي زمان؟ ليه الستات ما بقتش تعين الرجاله على الحلال؟ دلوقتي الست مننا بقت عايزه فلوس وبس، مش شايفه بقى جوزها بيعمل ايه ما بيعملش ايه، المهم ان هو يدخل فلوس ايا كان اللي هيعمله. وعلشان كده بنقول ليه الستات ما بقتش اصيله؟ ليه الستات ما بقتش تدعم رجالتها وتقف جنبهم؟ انا جايلي مشكله، واحد بعت لي على الخاص بيقول لي انا مراتي ما بتحمدش ربنا، انا شغال وطفحان الدم وبتعب بره وهي مش شايفه ده كله ومعززه ومش مخليها ناقصها اي حاجه، ولكن بدات الفتره الاخيره طلباتها تكتر قوي وده فوق طاقتي. وانا بقول هي ليه ما بقتش الستات اصيله زي زمان؟ هو بيقول لي يعني انا امي كانت بتستحمل ابويا على الحلوه والمره، دلوقتي ما بقاش الكلام ده. انا عايزه اقول لك مش كلهم كده، في ستات كتير على فكره بتتحمل وبتتحمل رجاله كمان مش شغاله، بتتحمل رجاله وبتتعب معاهم وبتشقى علشان خاطر عيالها. مش معنى ان مراتك مش كويسه يبقى الستات كلها كده، لا، في ستات اصيله على فكره وفي ستات كويسه. ولكن انا برضو نصيحه ليكم، احسنوا الاختيار يا جماعه، شوفوا البيوت اللي طالعين منها عامله ازاي، البيوت دي كويسه ولا مش كويسه. البنت بتعمل زي امها لو بتعمل كويس هتعمل زيها كويس، امها لو يعني طول الوقت مش راضيه عن ابوها وبتعمل يعني مواقف مش كويسه هتعمل فيك نفس المواقف. وانت ربنا يعينك على مراتك، حاول انك تفهمها ان انت بتتعب وبتشقى علشانها وعلشان خاطر العيال، وربنا يهديها ويهدي كل ست فعلا ما بتقدرش الراجل بتاعها اللي ساندها